إبراهيم عم تخوفني، مشان الله لا تجنني، احكي. انت بهي الحالة ما راح احكي شيء. طيب خلص، رح اهدى، رح اهدى. اكيد؟ ايه اكيد، خلص انا عرقت. احكي. في اوامر بانه الموضوع يضل سري. راح عمي بالليل جيت وشلت وضعك يا عمرو. الله يرحمك يا عمي.